السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وبصحة طيبة ان شاء الله يا ربي. اليوم جيتكم بالزيتون، واخا ماشي وقته. كيفاش كنحافظوا عليه؟ ها هو دابا ماشي وقته، احنا محافظين عليه. شوفوا الزيتون كيف بقى، تبارك الله وبارك. دابا هو قريب الوقت ديال الزيتون يجي، وهذا راه الزيتون ديال العام اللي فات، ولكني مازال باقي حر وباقي وما كنديرلوش الملحة وباقي كيف ما هو. شوية هاد الحمار. دابا جيتكم باش نقول لكم كيفاش غنحافظوا على الزيتون، باش الا جبتوا الزيتون مرة اخرى وصايبتوه. انا عاد جبت هذا الزيتون هذا، اللهم بارك، وتغسل وعاد غادي فاش دابا راه تشمش. هذا هو الجهد، هذا هو الجهد ديالو دابا ديال التشماش. هانتوما شوفوا، حيت الا زدنا شمشنا بزاف غادي تولي زويتينه صغيرة بحال هكا. الا خلينا هكا هانتوما شوفوا كيف داير، مازال صحيحه الحبة، هانتوما بحال اللي عاد تحيدت من الزيتونه. وشوفوا مازال بالماء ديالها، اللهم بارك، العظيم ديالها مازال داخل جديد، ما فيه لا سوسة، ما فيه لا غموليه ولا حتى شي حاجة. هذا من فضل الله. لان الحمد لله هاد الزيتون غادي نوريكم كيفاش ديروا تحافظوا عليه. كيفاش كنحافظوا عليه؟ كنحافظوا عليه كنجيبوا الزيتون، فاش كنجيبوه من الشجرة ولا كنلقطوه من الارض ولا صافي. كنجيبوه ملي كنلقطوه من الارض، كنحيدوا الزيتون، كنقاو منه داك الوريقه الزيتون. راكم عارفين صحاب الزيتون راهم عارفين، اللي كيحيدوا الزيتون راهم عارفين. الحمد لله الزيتون كله فوائد للذات، مزيان وصحي. كنلقطوا داك الزيتون وكنجيبوه كنغسلوه وكنديروه في شبيكه تيتسقطر حتى كيتسقطر مزيان، يبات بحال دابا غسلناه بحال هكا دابا اليوم الليل، ويبات يتسقطر. الصباح عاد كنهزو داك الشبيكات وكنديروهم في واحد الطارو ولا سطل، وكنخليوه في داك الطارو ولا السطل، ما نديرو له لا ملحة ولا حتى شي حاجة، كيبقى هكاك، ونغطيوه بالغطا ديالو، ما نديرو عليه لا ملحة. هانتوما سمعوا معايا، ما ديروا له لا ملحة ولا ماء ولا حتى شي حاجة. فاش تغسلوه كنغسلوه نديروه في الشبيكات ويتسقطر ويعاود يدار في السطل ولا يدار في واحد الطارو كبير. المهم على حسب الزيتون اللي عندكم، واش عندكم زيتون بزاف ولا عندكم قليل ولا على حسب. بحال دابا هادشي اللي عندي انا نحط سطيله صغيرة ديال العسل هي اللي كنعمر فيها، ولكن الا كان الكمية بزاف كندير واحد طارو ديال 30 لتر كنعمروه. واحد العام كنت تبارك الله كان جا الزيتون كثير، كنت جبت زيتون كثير ودرت طارويه ديال 30 لتر، 3 ديال الطارويات. ايوا العام كلها ما كتاكلوش، العائلة كلها ما كتاكلش طارو، ما تبارك الله كتحضر فيه البركة، اللهم بارك، سبحان الله العظيم. ايوا كنجيبوه وكنديروه في داك السطل وكنخليوه نسدو عليه، ما نزيدو كما قلت لكم معاه لا ماء ولا حتى شي حاجة، وكنخليوه وكيطلق فيه داك المرجان ديالو. في داك المرجان ديالو هذا حيت هو الزيتون فاش كنحطوه في واحد الاناء هو كيزيد يطلق المياه ديالو من عنده. هاد المياه هادي ها نتوما شوفوا معايا، ها هي المياه اللي كتهبط من هانتوما شفتوا الماء والزيت، ها هو هبط منه، هذا هو اللي كيطلق في وسط الزيتون. دابا انا غادي نجيب الزيت ندهنو معاكم وغادي تشوفوا كيف كيولي كيشعل. دابا انا غادي نجيب الزيت وغادي ندهن الزيت، كيعطيه واحد ال brillant زوين، كيعطيه واحد ال brillant زوين. قبي لي شوية ديال الزيت هنا، غير شوية في يدي، هانتوما شوفوا، غير واحد شوية بركة، زيدي شوية زيد، صافي سيري حلي الباب. هانتوما شوفوا معايا صافي، وكندهنو بحال هكا. دابا راه تشمش، تغسل تشمش. ما ديروش في السطاح. الا درتوه في السطاح كيطير عليه داك الوسخ وكيطير عليه داك الا كان الزغب ديال القطوط، ولا كنديروه غير في الصالون فوق الطبيله ديال الصالون في البلاطو بحال هكا باش كيتشمش نقيقي. او الا طلعتوه اللي درتوه في السطاح، جيبوا واحد الزيف يكون رقيق، زويف يكون رقيق مشبك ويتنشر عليه باش ما ياخذ لا داك الزغيبات، ما يتجمع عليه داك الزغيبات ما والو. هانتوما شوفوا كندهنو بحال هكا بزيت. دابا تبارك الله وجد الماكلة. راني نتوما موالين الخير، دابا كنصوروا لكم في الصباح وراني كندير الحرشه، غادي نحطو مع الحرشه وانت كيجي زوين. نتوما موالين الخير. هانتوما دابا هو بالزيت، هانتوما شوفوا كي ولا كيبري زوين وصحيح. هانتوما شوفوا معايا الحبة باينة زوينة، ما فيه حتى شي حاجة. الا درتو هاد الطريقة راه غادي يبقى الزيتون كيف ما هو. غادي نعاود لكم الطريقة. الزيتون غنجيبوه من البلاد وغادي يتغسل ويتسقطر في الشبيكات. بعد ما يتسقطر في الشبيكات غادي نديروه في السطل اولا في الطارو، سطل ولا طارو. بعد ما نديروه في السطل ولا الطارو ما نزيدو عليه لا ماء ولا ملحة ولا حتى شي حاجة، غادي نخليوه في داك المرجان ديالو. داك المرجان ديالو كي الماء ديالو غادي يبدا يطلقوا. الماء قلت لكم كما وريتكم غادي يبدا يطلق هاد الماء هذا والزيت ديالو فيه غادي فاش تحلوا الطارو غادي تلقاو الماء ديالو طلع فوق منه. وسدوه مزيان باش ما تدخلوا لا هوا ولا والو، وخليوه الماء ديالو فيه غادي يبقى مخبع، ما كيغمال ما كيدود ما حتى شي حاجة. بعد ما كتجيبوه الوقت اللي بغيتوه، دابا انا عطيتكم الوقت. شوفوا تبارك الله دابا راه حنا في شهر 7، شهر 7 عطيتكم بانني الزيتون راه ما كيخسرش. دابا هذا نخليه حتى العام الجاي ونجبدو ما نخافش عليه. هانتوما شوفوا معايا، حنا دابا في شهر 7 جبدناه ما عنده حتى شي مشكل، كنجبد غير بالقياس وكنغسل وناكلوه. منين غيكمل عاود ان شاء الله هذا الخير هذا، هاد الكمية عاود نعاودو نجبدو قياس الاخر حتى كيوصلنا الحمد لله لهذا. دابا راني مريضه وكنصور معاكم مع خوتي خواتاتي. دعوا لي بالشفاء العاجل، الله يرحم لكم الوالدين ويجازيكم بخير. راني مريضه وجالسه في الدار وهذا ما كان، وقلت انا نصور مع بنياتي ووليداتي الزيتون، لان شحال من وحده كتقول الزيتون ما كيصدقليش وكنديرو ما كيصدقش. وها هو ديري هاد الطريقة هادي حبيبتي وراه غادي يصدق لك الزيتون. وتبارك الله عليكم، كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير وصباحكم سعيد. هاد الزيتون دابا راني مصوره معكم في شهر 7، ها هو مازال كيف ما هو. وكاين شي حاجة كتبوها لي، اي حاجة استفسار ولا شي حاجة ولا شي سؤال كتبوا لي في التعليق بنيتي ونجاوبكم عليه. يلا تبارك الله عليكم.